واش الدراري معكم ياسر كيف ديما في فيديو جديد. اش اخباركم؟ اش اخبار طويراتكم؟ نتمنى الامور تكون جيده عندكم، نتوما بصحه جيده وطويراتكم كذلك. قبل ما نبداو الفيديو الدراري بغيت انفيتي الناس جداد اللي يلاه دخلوا على القناه ديالنا، خاصنا تمرحوا عليها الاخوان. الناس جداد مرحبا بكم، مرحبا بالانتماء ديالكم في لاشين يوتيوب ديالنا. لاشين يوتيوب ديالكم بلوتو. لاشين يوتيوب ديالكم راها متخصصه في عالم الحيوانات، ولكن بالخصوص الطيور، سورتو لي بيك دغوا، سورتو لي كاناري. ولكن هذا لا يعني اننا غادي نبقاو ندويو في لي كاناري وغا في الطيوره، وكيف ما وعدتكم غادي يكونوا دي فيديو على الحيوانات الاخرين، القطط، الكلاب، لي بيك كروشو، المهم جميع الحيوانات تسناو دي فيديو. جو سي تري بيان كو مازال ما درتش فيديو خارج على لي كاناري وخارج على الطيور، ولكن جايين ان شاء الله، وكيف ما وعدتكم وانا باقي عند الوعد ديالي. هذه واحد، دونك تابوناو، فعلوا الجرس ليصلكم كل جديد ومفيد ان شاء الله. ثاني حاجه بغيت ندوز ديديكاس الناس اللي كانوا الاولين في لي فيديو باش ما نطولش عليكم الاخوان، ديريكتومون لي ديديكاس. الو الاول كان الزهراوي امين، الثاني عبدو بي اش، الثالث هو محمد فلوجز من قنيطره، من خنيفره بلوتو، نادر عبدو، قناه طيور الكناري والحسون، تحياتي ليك. احمد حاتم، صاري، ماد، حمي يوسف، بلاوي رضا. بغيتي تشارى بلاوي نبقى ندير لك ديما ديليكاس. تحياتي ليك خويا بلاوي، نتمنى تكون انت بصحه جيده وعائلتك كذلك. والعاشر كان هو تربيه الحسون والكناري مع محمد حريول. الناس اللي مهتمين بالحسون جو فوز انفيت انكم تمشيو تابوناو عند هذا السيد هذا، تربيه الحسون والكناري مع محمد حريول. عنده تبارك الله ما يقول في المقنين. كيف ما كتعرفوا انا ما عنديش مع المقنين بزاف، ولكن راه انفيتيكم انكم لا لقيتوا شي سؤال وما جاوبتكمش عليه، كيف ما كتعرفوني راني ندوي في داكشي اللي اتكلم فيما احسن، شي حاجه مجربها عارفها غادي نقولها لكم. دونك جو فوز انفيت انكم تابوناو عند هذا الاخ هذا محمد حريول، عنده ما يقول تبارك الله. ديديكاس خويا رزق ولاد سلا كاملين. يوسف دو 93، اوي خويا يوسف 93. J'espère que tout va bien chez toi. Tu m'as rappelé du vieux bon temps. صراحة فكرتيني في ايامات فرنسا، يا سلام. الايام مزيانة. دونك هادو كانوا هما لي ديديكاس. جيسبيغ انني نكون ما طولتش عليكم، ندخلوا ديريكتومون في الفيديو ديال اليوم. الوغ الدراري، الفيديو ديال اليوم هو موضوع الساعه. صراحه موضوع الساعه، كيفاش نعطيو الطويرات يدوشوا، واش الطويرات غيمرضوا، واش الطويرات غيموتوا. كنسمعوا بزاف الامور هذه، حنا جينا باش نثبتوا الامور ان شاء الله وندويو في المفيد. هذا هو اللي كاين. دونك الدراري جيت باش ندير لكم هذا الفيديو باش انني نوريكم الطريقه المثاليه ديال الاستحمام ديال الطيور باش ما يصابوش بنزلات البرد، ما يبردوش، ما يجيهمش الماء بارد. بزاف امور غادي ندويو عليها في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. اول حاجه الدراري ندويو على شحال الطير يدوش في فصل الشتاء من مره. فوز انفيت انكم ديروا واحد الورقه والستيلو، كما كتعرفوني انا ديما الاجتهاد، ديما الورقه والستيلو ديما. دونك اون فوا تبدا الفيديو ديالك معايا، الناس جداد اون فوا تبداو اون فيديو معايا، حاولوا تكونوا ديما عندكم ان بتي كارني اون فوا لو فيديو جديد فو نوتي هذه اللي بانت لكم مهمه بيان سور. كاينين الناس كاينين عارفينها، مثلا كاين اللي عارف هاد الطرق اللي غادي نقول مثلا، ولكن كاين الناس اللي ما عارفينش. دونك الناس اللي ما عارفينش الطرق اللي جاتهم جديده، ورقه وستيلو باش تقيدوا جميع الامور. اول حاجه كنصحكم انكم تدوشوا مره حتى جوج مرات انو با ديباسي. صراحه انا كندوش لهم مره بعد مره كاينه في الاسبوع، لقيت الوقت انني ندوش لهم مره الثانيه كندوش لهم على حسب عاوتاني الجو. هذا هو اللي كاين. دونك المهم مره حتى جوج المرات في الاسبوع ديال التدواش. ثاني حاجه اي تطرح تساؤل الاخوان، واش ندوش لهم في بيتهم او لا ندوش لهم برا. هذا الامر هذا كيرجع على جوج شروط، واش كاين البرد وواش كاين الشمس. الا كان ما كاين لا برد لا شمس، من الاحسن تخرجوا برا تشمشوا وعاد تعطيه يدوش. الا كان البرد والشتا جو كونساي انكم تدوشوا لهم في البيت ديالهم. هذا هو اللي كاين. دونك هذا الامر هذا كيرجع على الطقس الاخوان. الا كان الشمس كاينه وما كاينش الريح، نخرجوهم يتشمسوا شويه وندوشوا لهم. الا كان البرد والشتاء انا كنصحكم صراحه تندوشوا لهم في البيت ديالهم اللي فيه الحراره راها ستابل وما كتغيرش وما كاينش الريح. هذه ثاني حاجه. شفت واحد صراحه هذا الامر هذا حتى واحد ما دوا عليه، وانا غادي ندوي عليه في هذا الفيديو هذا، على الماء اللي كنعطيو الطويرات يدوشوا به في فصل الشتاء. صراحه الماء في البرد كيكون في فصل الشتاء كيكون بارد بزاف، سورتو في الليالي. كنعرفوا ان البرد فريمون كيكون قاصح، والماء اللي كيخرج من الروبيني فريمون راه بارد بزاف. طير انك دير ليه الماء بارد خارج لاكلاص وتحطوا ليه وهو سخون ويدخل في ذاك الماء، راه سي ان شوك تيرميك. واش فهمتوا الاخوان؟ صافي ان شوك تيرميك، يقد الطير تما يتكونسا لك وسط داك البينوار. دونك الاخوان كنصحكم انكم تشدوا ذاك الماء وتسخنوه شويه، ماشي طيبوه وتخشيو تصلقوا فيه الفرخ، لا، الماء تحيدوا منه غير القفزه. كيف ما كنسمى كنحيدوا منه ديك القفزه انه ما يبقاش بارد. واش فهمتوا؟ غير كنهرسوه. مثلا غنعمروا هذه بالماء
ونزيدوا فيها مثلا واحد المعلقه كبيره ديال الماء سخون ولا حتى تحسوا به غتهرس من داك البرد. ديك القفوزيه بزاف واعره على الطيوره صراحه. هو سخون ويتخشب هذيك بارده صراحه. سيت ان شوك تيرميك اللي بوتيتر فاتال صراحه. يقد الطير تما يتكوانسا لك. الانسان الا كان سخون وكيتلاح ديريكتومون يدوش في الماء بارد يبو افوار ان شوك تيرميك. والناس اللي كيعرفوا زيز الناس ديال الميسكولاسيون باش مات بلو شوك تيرميك. كان ترينا سخون وجات تخشى في الماء بارد شوك تيرميك نيشان. ما علينا. دونك ثاني حاجه كنصحكم انكم تهرسوا الماء ما يبقاش بارد شويه. غير يدفى شويه ما يكونش سخون. راه حيت الا كان سخون الطير ما غيدخلش ليه. دونك غتحيد منه القفزه باش يدوش طير على راحته سورتو في الحال البارد. وثالث حاجه غندوي على الوقت المناسب. الوقت المناسب اننا ندوشوا الطويرات. بيان سور ما ندوشوش ليهم الدراري في الصباح البكري راه كيكون باقي الجو بارد. وبالليل عاوتاني بالليل دوشنا ليه بالليل ما نساوش الدراري انه خاصو الوقت باش ينشف الطير. انا كيبان لي الوقت المناسب من 12 حتى ل 2 كتكون طلعات الشمس بدات كتسخن شويه الجو. دونك من 12 ل 2 راه الوقت الكافي ان الطوير يدوش وينشف فيه. دونك 2 سوايع راه كافيه وبزاف غيدوش غينشف غيكون بارفي. دونك هذه الامور اللي كنصحكم بها الاخوان باش انكم تدوشوا الطوير وما يطرى ليه والو. دونك جو ريكابيتول. اول حاجه دوش مره حتى لجوج انو با ديباسي. ثاني حاجه الا كانت الشمس كاينه سخون الحال شويه وما كاينش الريح نخرجوه يدوش برا. هذه واحد. الا كان البرد والشتا ندوشوا ليه في الدار راه كافيه. هذا هو اللي كاين الدراري. ثالث حاجه الدراري ما نديروش الماء بارد للطير يدوش به. الماء بارد ديريكتومون سورتو ملي بدا يبرد الحال بزاف في الليالي نديروا ليه ندفيو ليه الماء شويه غير يدفى ما نسخنوش غير يدفى. نحيدو منه غير القفزه ونعطيو الطويرات يدوشوا به. هكا غادي يكون افضل بوغ ايفيتي لو شوك تيرميك ديال الطويرات يتكوانساو لينا وسط البينوار. ورابع حاجه الوقت المناسب ديال ان الطوير يدوش هو انك تدوش ليه ما بين 12 و 2 ديال النهار. هذا هو كيبان ليا ان الشمس كتكون طالعه تكون بدا كيدفى شويه الجو كيبقى الوقت الكافي ان الطير ينشف قبل من الغروب ديال الشمس. الوغ الدراري غادي نوريكم كيفاش اننا بغينا مثلا نخرجوا الطوير يدوش برا وباش نتفاداو ان النزلات ديال الريح تجي والكورون دير سورتو لو كورون دير. كيف قلت لكم الاخوان غادي نخدموا بالسولوفان. حاجه سهله مهله وعندنا في كاع الديور ونقدروا اننا نستعملوها ونيفيتيو المشاكل. الوغ نديرو هكا ندوروا الكاج ندوروا على الكاج. جو سي تري بيان كو انا ما كنبانش دابا ما علينا. المهم يبان المحتوى. ندوروا الكاج بالسولوفان. علاش السولوفان غندوروا بالكاج هكا باش الطير لا يصاب بنزلات الريح. واش فهمتوا يعني ما يضروش الكورون دير. هكا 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 نوكا. اش داكشي نوكا خوينزا. فوالا هكا هانشوف ها الكاج ها هو محنمي من البرد ما غيدخلش ليه. بيان سور ما غنسدوش كلشي غادي نخليوه الفوق محلول. اوكي مثلا دابا بغينا ندوشو لهاد الطويات هذا غادي نحلو الشرجه بحال هكا. غادي نحطو الطوير ها هو في الشمس. فهمتوا الاخوان ها الطوير ها هو في الشمس وما غاديش يتعرض للريح. وغادي نقدو اننا نقدموا له البينوار ديالو. مثلا هذا ندخلوه له لداخل يدوش. اون فوا يدوش نحيدوا له البينوار نخليوه ينشف وديك الساعه نعاودو عاوتاني ندخلوه. هذا هو اللي كاين. هانتوما الريح ما غاديش يوصلوا وغادا تكون الامور جيده جدا. دونك الدراري دابا دوينا على البلان ديال السولوفان. فوالا ها الحل بعدا ديال النزلات ديال الريح ولي كوغوندير والروينه اللي تقد تضرب الطائر ديالنا. هذه واحد. دونك ندفعو ليه بحال هذا ها هو ان بينوار هكا ولا بينوار فيكس. دونك نتوما شوفوا اللي بغيتو. انا شريت هادو. المهم انا غندوي لهم دابا. الوغ دابا كاين دو جونغ دو بينوار. هادي نوكا دو جونغ دو بينوار. هادي اللي كتدخل لداخل كتحط ليه وكاينه هادي اللي كتلصق في الكاج. كيفاش نديرو مثلا الماء نحطوه لداخل ونخليو الطويرات انهم يدوشوا. فوالا كيبقى هذا هنا كيدوشوا. هذه الطريقه الاولى. والطريقه الثانيه صراحه اللي كنصحكم بها هي انكم تشريو هذا البينوار فيكس يعني كتلصق في الكاج. فوالا هذه كديرها هنايا نوريكم. فوالا بينوار فيكس كتعمرها بالماء. كيكون الكاج على حسب مثلا كاينه اليوم الشمس كندور على السولوفان
كنحط هذا هنا وكنخليهم يدخلوا يدوشوا. الا كان البرد والشتا كنحط لهم هذا عاوتاني في الغرفه ديالهم، كنعطيهم يدوشوا وكتكون الامور جيده جدا. دونك هذه صراحه زوينه. ثاني حاجه لافونتاج ديالها انها ما كتخليش الماء يطرش الروينه، دونك هذا راه مزيان وبزاف. هذا هو اللي كاين الاخوان، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. دونك هذا هو الفيديو ديال اليوم الاخوان، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. فيديو طويل شويه ولكن انا جابوغ ان سوجي من ا حتى زد. اون فوا كندوي على شي حاجه خاصني نتطرق ليها من ا حتى زد، ماشي جو سيرفول با، كنعطي المعلومه الكامله. دونك الاخوان جو ريكابيتول باش الناس اللي كينوطيو ينوطيو. اول حاجه من مره حتى لجوج راه كافي ندوش فيها الطير فصل الشتاء. ثاني حاجه واش ندوش ليهم برا ولا في البيت ديالهم. برا الا كان الشمس وما كاينش الريح، دوش ليهم الداخل الا كان البرد والشتاء. هذه ثاني حاجه. واش ندوش ليهم بالماء بارد؟ لا ما ندوش ليهم بالماء بارد سورتو فصل الشتاء. حيد القفزه من الماء، يعني تزيدوا مثلا هذه نعمروها بالماء بارد ونزيدوا عليها شويه الماء سخون غير باش ما تتهرس منها ديك البروده الشديده، باش الطير ما يوقعش ليه ان شوك تيرمي. رابع حاجه الوقت المناسب ان الطويرات يدوشوا من 12 حتى 2 ديال النهار، هذا هو اللي كتكون الحراره مرتفعه في فصل الشتاء النهار كامل. دونك نتمنى ان الامور تكون مفهومه. واخر حاجه دويت عليها هو البينوار، كاين هذا وكاين هذا، دونك نتوما تشوفوا اللي بغيتو. انا كيبان لي هذا مزيان صراحه، كيجمع بعدا الحراره ديال الطائر كيدوش في راحته. وحتى هذا مهم، اللي قد يشري هذا يشري هذا، واللي قد يشري هذا يشري هذا. دونك جوجهم مهم. المبتغى واحد هو ان الطائر يدوش. والطريقه ديال السلوفان مثلا الا بغينا نخرجوا الطوير يتشمش ويدوش برا، نقوم بنلفوا السلوفان على الكاج ونخرجوه بلا ما نخافوا. دونك كان هذا هو الفيديو ديال اليوم الاخوان، نتمنى انني نكون ما طولتش عليكم بزاف. المبتغى من هذا هو ان تعم الفائده والطويرات ديالنا يبقاو في صحه جيده. كان معكم خوكم ياسير، تهلاو ليا في راسكم، تهلاو في طويراتكم. السلام عليكم ورحمه الله.